خير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوما نخبرك فيه يا رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا كربا إلا نفسته ولا حاجة الدنيا والآخرة وهي لك نظر إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين يا أرحم الراحمين. ارحم أمة حبيبي وتجاوز عن أمة حبيبي واغفر لأمة حبيبك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فامنا فاغفر لنا ذنوبنا وتوفنا مع الابرار يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجرنا من سجن الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اجرنا من سجن الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اجرنا من النار. اللهم انا نعوذ من سخطك والنار وما قرب اليها من قول وعمل ونسالك رضاك والجنه وما قرب اليها من قول وعمل. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من عبادك المخلصين واجعلنا من عبادك المتقين المتقين. يا سيدنا نستقيم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستقيم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين. اللهم اننا ضعفاء فقو في رضاك ضعفنا وقل الى الخير منا واسقنا. اللهم اننا ضعفاء فقو في رضاك ضعفنا وقل الى الخير منا واسقنا. اللهم ان قلوبنا ومواتينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا واذا فعلت ذلك منا فقل انت ولينا واهدنا الى سواء السبيل وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما ابتليت وقنا
انك تقضي ولا يقضى عليك ولا يذل من واليك ولا يعز من عاديك تبارك ربنا وتعالى استغفرك ونتوب اليك رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت العزيز الاكرم رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت العزيز الاكرم ربنا اعطنا لانفسنا تقواها وزكها يا انت خير من زكاها انت وليها ومولاها ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اعطنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا اخر عذاب النار وتوفنا مع الابرار ربنا اجرنا من سجي الدنيا وعذاب الاخره اللهم استر عوراتنا وامن دواعاتنا اللهم استر عوراتنا وامن دواعاتنا اللهم استرنا بسترك الجميل الذي نبت به نفسك فلا علم تراك يا ارحم الراحمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا